السلام عليكم. احنا الان متواجدين عند ثانوية المصلع، مآزرين هاي التركة، الله ان شاء الله ينجحهم وان شاء الله يعطيهم ان شاء الله ذاك اللي دوروا ويكمل عليهم بالخير. والامهات راهم لا هم المزوزين والله. بغيت لا نسولكم بحكم على انكم انتم دركا تحانوا تركتكم، هاي الفترة السابق الامتحانات شنو عدلتم انتم مع ابنائكم من اجل تحضيرهم لامتحانات البكالوريا؟ اولا ندعموهم ونوقفوا معاهم، والله يبين لي السهر، والله المراجعات في كل بلد، والله المساكين اللي يكمل عليهم بالخير ان شاء الله. هذا اجواء جيدة مزيان في المتناول، داك الشيء مزيان لا من ناحية الاجراءات ولا من ناحية الامتحان، ماشي شي حاجة اللي قاصحة بزاف. quand même اللي prépara راه غادي يسهل عليه الله، اللي ما prépara ش على الغالب الله. لا ما كاينش تشديد بزاف quand même كالاعوام الفايته، غير هذا العام زايد واحد شوية بعض الاجراءات بحال مثلا احتراسيه، بحال مثلا شدوا الحراسة شوية، ولكن كاين عاوتاني تساهل مع التلاميذ لانه واش كان تقريبا شي تحضير لنفسيه التلاميذ اليوم في اليوم الاول، لانه اليوم الاول يكون صعب؟ واش حضروكم شنو مثلا، واش حضروكم نفسيا على الاقل قبل ما يوزعوا؟ لا لا، داكشي ما كاينش، داكشي ما كاينش. خاصك انت تحضر قبل نفسيا في داركم، تكون مستعد لاجواء الامتحانات. اللي م préparé راه غادي يدير، اللي ما م préparé ش راه ما غاديش يجيب التيسير. مزيانه مزيانه، خاص غير شوية مراجعه تخطى الامتحان، اسئلة يعني في المستوى. ان شاء الله يكون خير، كنتمنى يكون خير ان شاء الله. مزيرين عليكم في القاعة؟ لا شوية الحمد لله. ما شد عندكم حد في القاعة اللي انت فيها؟ لا لا، ما كاين والو الحمد لله. جو يعني ما كاين لا حتى واحد، يعني ما جايب النقلة، كلشي شاد الاحتياطات ديالهم، عاطي داير الاحتياطات ديالهم. وانت شخصيا واش راجعتي جيتي تجاوب الاسئلة ديال الامتحانات؟ كيف جاوبت الاسئلة؟ انا اسئلة شوية شوية، شي وحدين ما فهمتش ليهم، شي وحدين اصلا ما يعني هاد المادة ديال ال physique ما كنرتاحش فيها بزاف، داكشي علاش، وكنتمنى يكون الخير ان شاء الله. سميتي الياس ناجي، كنقرا في centrale sciences physiques. المهم الاجواء ديال الامتحان دازت عادية، ماشي شي حاجة اللي صعيبة بزاف. المهم الحراسة كانت مشددة ديال بصح، والامتحان كان صعيب وسهل في نفس الوقت، فيه شوية ديال قوالب، ولكن المهم دوزنا على خير الحمد لله. شنو الرسالة اليوم اللي تقول للدراري اللي مدوزين الامتحان؟ المهم الله يسهل على الجميع، كنا تقاتلنا، كنا بغينا ننجحوا، الله يفرح الجميع وصافي. كيفاش كانت نفسيتك انت اليوم داخل القاعة ونفسية التلاميذ اللي كانوا معك ولا الطلبة اللي كانوا؟ وكاينين اللي الدراري مخلوعين، المهم كنا كنشدنا stress، ولكن عادي صافي. une fois دازت نص ساعة الاولى في الامتحان بحال ما كاين والو.